سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. طبعا وحشتوني قوي قوي والله، كل يوم بتوحشيني أكتر من التاني، وكل فيديو بستنى الفيديو التاني عشان أشوفكم وتواصل معاكم، وبحس كده إن أنا بكلمكم وجها لوجه، وحبايبي اللي متابعيني ويعني أخواتي وأخواني وولادي وأصحابي وأصدقائي وكل حاجة. بشكركم أوي والله على كل حاجة حلوة، وعلى دعمكم ليا، وعلى كلامكم الجميل قوي، وعلى كومنتاتكم الجميلة جدا جدا، اللي بتحفزني وبتديني طاقة للأمام، وعلى وقفتكم جنبي، انكم وصلتوني والله لكده ونجحتوني ووقفتوا معايا في كل حاجة، وأي طلب أطلبه منكم على طول بتعملوها على طول بدون أي يعني بلا استثناء، على طول بتعملوه. فطبعا حبايبي النهارده انا بهديكم بس الفيديو ده هديه ليكم. الفيديو ده هديه لكم يا جماعه، للتحصينات بتاع الطيور الايام دي. انا هبدا بقى تحصينات النهارده، عشان زي ما انتم شايفين الجو النهارده مقلوب. الجو له تالت يوم دلوقتي هوا جامد، والهوا ده طبعا يا جماعه اللي بيجيب الفيروس للطيور. فاحنا قبل ما تقع بقى المصيبه نحاول بكل طريقه ان احنا نعالجها، يعني نقي طيورنا من المصيبه انها تيجي. طبعا انتوا عارفين الشهر ده اخطر شهر 9 ده اخطر شهر والله، شهر 9 وشهر 10 اخطر شهر للطيور كلها، واللي بتتعب فيه الطيور، وطيورنا بتموت بعد ما بنصرف عليها وبعد دم قلبنا، وبعد ما بنتعب ومجهود وكل حاجه بتيجي بمنتهى البساطه كده طيورنا تموت. فطبعا احنا بقى قبل ما نبدا ان شاء الله، قبل ما نوصل للمرحله دي، في ناس يا جماعه بتحصل من عند البيطري، بتجيب تحصينات من عند البيطري برضو جميل قوي قوي قوي، مفيش مشكله، حصني لو قادره تحصني. بس انا بقول للناس دلوقتي اللي هي يعني ما فيش في مقدرتها انها تقدر تحصن من عند البيطري، طبعا لان انتوا عارفين الادويه الايام دي غاليه جدا. فاحنا هنعمل الحاجات دي وقايه عشان ربنا يستر وما تجيلناش الامراض اللي بتيجي كل سنه دي. احنا اول حاجه يا جماعه، بس عشان ما اطولش عليكم، طبعا اللي لسه داخل معايا جديد وما اشتركش في القناه يشترك، في زر احمر كده مكتوب عليه كلمه اشتراك، يدوس عليه، وطبعا يفعل الجرس عشان يظهر له مني اي جديد. وطبعا اللي مش عارف قناتي التانية هسيب له اللينك اول تعليق مثبت يروح فيها، برضو انا عامله حاجات جميله قوي قوي، عامله تحصينات دلوقتي للفراخ البيضاء ومحصناها قدامكم، عشان هي اكتر اصابه الايام دي هي في الفراخ البيضاء، واكتر تعب الايام دي هو في الفراخ البيضاء. فاحنا هندخل يا جماعه في التحصينات النهارده اللي انا بعملها والله كل سنه وانا متعوده عليها، ويمكن اللي متابعني من زمان عارف ان انا بعمل الحاجات دي، والحمد لله طيوري بخير وما بشكيش من اي حاجه ولا اي مطلب طيور. طبعا يا جماعه احنا عندنا هنا ليمونه كبيره كده، ده ليمون يا جماعه اللي انا زرعها عندي، الجنينه بره بيكبر قوي قوي وبيبقى قد البرتقانيه وكبير. الناس اللي كانت متابعاني من اول عارفه ان انا الليمون عندي كبير، وكنت بقطفه قدامهم من زمان يعني. فطبعا انا بحب بجيب اكبر ليمونه كده واقسمها نصين، وده طبعا النعناع يا جماعه، موجود بقى عندك نعناع ناشف، موجود عندك نعناع اخضر، لو اخضر هيبقى افضل. انا بجيب كميات كبيره واخليها للتحصينات واشيلها في اكياس كده واخرجها في الوصفات والتحصينات. وده طبعا يا جماعه الشيح الخرسان، او الشيح يا جماعه برضو اللي الناس كانت بتسالني عليه، هو ده الشيح الخرسان، ده ب 2 جنيه شويه، دول ب 2 جنيه هيقعدوا معاكي فتره جامده. طبعا احنا مش هنحتاج، لو طيورك كتيره لو طيورك كتيره حط 4 معالق، لو طيورك عاديه يعني كده مش كتيره ولا حاجه حطي معلقتين. انا طبعا هحط يعني عشان يعني بسم الله ما شاء الله الطيور عندي كتيره، هحط 4 معالق من كده، وهحط شويه النعناع دوله او نص حزمه نعناع اخضر. وطبعا يا جماعه ده الجير، ده الجير المطفي، اسمه الجير المطفي، ده طبعا كانت عندي شكاره بس لا ده بقالها فتره، فتحس برضو ان كده ان لونها ايه اتغير شويه. هو ده الجير المطفي يا جماعه، لو ما عندكش اشتري لك كيلو او 2 كيلو بس لازم يا جماعه الجير او الكلور، لو ما عندكش جير حط كلور، بس لازم حاجه من الاثنين ده هم عشان التحصينات، عشان تقتل الفيروس اللي بيبقى مكان الطيور، وما تخليش ان شاء الله اي حاجه تجيلهم. وده طبعا كميه البصل وكميه التوم دي يا جماعه ان شاء الله انا هفرمها كلها في الكبه، وهغلي النعناع وهغلي الحاجات دي كلها، وهنضف عند الطيور ان شاء الله كل حاجه قدامكم باذن الله، وهرش الجير ده كله، ونبدا بقى نحط الحاجات دي للطيور، ونحط لهم بقى بعد ما نحط الحاجات دي كلها وياكلوها نبدا بقى نحط الاكل والفطار اللي هم يفطروا، لان انا لسه الصبح اهو، وهبدا احصنهم بقى اول ما اقوم من النوم، عشان اكتر حاجه بتتفاجئ بيها انت الصبح وانت قايمه من النوم راح تاكل الطيور، اكيد لازم تلاقي حاجه ميته،
بتلاقي حاجه كشه، بتلاقي حاجه تعبانه، انما باخر النهار يعني الطيور بتبقى بحلو وكويسه. فاحنا هنعمل ده في الكبه ان شاء الله يا جماعه. ده بقشره، لازم يكون بقشره، محدش يحوش القشر. لازم البصل ده يكون بقشره، ولازم الثوم يكون بقشره، لان الثوم والبصل فيه فوائد كتيره جدا جدا للطيور. انا هفرمه بقى وهغلي الحاجات دي ان شاء الله وهرجع لكم. طبعا يا جماعه انا غليت النعناع اهو على الميه، على الشيح، على الليمون، على كل حاجه. الحله دي يا جماعه انا مخصصاها للوصفات بتاع الطيور والوصفات اللي بعملها للشعب. الحله دي كده مخصصه، هي صغيره كده وشكلها جميل قوي، فانا مخصصاها للحاجات دي. طبعا انا فرمت الكميه كلها اهي بقشرها زي ما انتم شايفين. القشر لسه فيها اهو، دي كله فرمته في الكبه. وطبعا الجير لسه معايا اهو. انا هطلع بقى فوق واشوف هنعمل ايه ونحط للطيور ايه. وربنا يسهل يا رب ويستر على الطيور الايام دي. طبعا يا جماعه احنا الحاجه دي باذن الله هنعملها، يعني هنعملها 3 مرات في الاسبوع. لازم نعملها 3 مرات في الاسبوع. اللي مشغوله قوي قوي مش مشكله تعملها في اول اسبوع واخره، بس بتعملها برضه بكميات كبيره، يعني ممكن تعملي بكميات اكبر من دي. لازم الحاجات دي تبقى قدام الطيور على طول عشان تقي طيورك، ما تتعبي، ما تزعليش بعد كده وتقولي يا ريتني عملت يا ريتني عملتش. واللي في مقدرتها تجيب برضه زي ما قلت لكم من عند البيطر، تجيب وتعمل برضه الحاجات دي، حتى لو جابت تعمل الحاجات اللي انا بقول عليها دي. هنطلع بقى فوق عند الطيور. وطبعا يا جماعه زي ما انتم شايفين اهو. انا بقى حطيت للطيور اهو بسم الله ما شاء الله، برضه حاطه لهم الشجر في الارض اهو. ما اعرفش انتوا بقى تشوفوها ولا الجو شمس دلوقتي. زي ما انتم شايفين برضه الرومي بياكل ما شاء الله، والطيور شغاله اكلها هي الله اكبر اهو. يعني ما فيش اتاكدي ان الطيور لازم تاكل البصل اللي انت حاطاه والثوم والحاجات دي، لان خلاص هم على بقى ما اكلوا البصل والثوم والحاجات اللي قدامك دي. خلاص اعرف ان شاء الله ان طيورك كده مش ان شاء الله مش هيجرى لها اي حاجه خالص. طبعا اهو برضو الفراخ انا حابسه الفراخ دلوقتي يا جماعه. برضو معلومه مهمه جدا جدا. طيورك الايام دي هم دلوقتي يعني ملمومين برضو على بواقي اكل. انا جايبه بواقي اكل من تحت. طبعا بواقي الغدا على عشاء على الكلام ده كله. ما طلعتش امبارح برضه اللي هي مره واحده الصبح فطرتهم بكميات كبيره يعني، وما طلعتش عندهم تاني. فانا بواقي الاكل اتجمعت، حاطه لهم برضه على شويه بصل من اللي انا فرمته، وشويه كده برضه حطاه كده عشان خاطر الفراخ البيضه دي. الفراخ دي ما بحبهاش تاكل من بواقي البيت عشان ما تتعبش مني، فحاطه لهم البصل برضه عشان حتى لو كلوا وجرى لهم حاجه يلقطوه كده بسرعه. ومعلومه يا جماعه مهمه جدا جدا. بتاع الطيور الايام دي، طيورك الايام دي حاولي بكل طريقه ان انت تحبسيها، ما تخرجهاش في موجة الهواء اللي شغاله الايام دي، عشان الموجه اللي شغاله دلوقتي يعني هي اللي بتبقى جايه فيها الفيروس وبيبقى جاي فيها التعب كله للطيور. حاولي بكل طريقه لو عندك عشش بس خرجيهم الصبح، لازم تعرضيهم الصبح للشمس حوالي نص ساعه. لو فاضيه اقعدي جنبهم كده نص ساعه زي ما انا بعمل كده. وحاولي بقى قبل ما تنزلي دخلي طبعا طيورك جوه العش. شايفين يا جماعه الهواء بيعمل في الطيور ازاي؟ دي خطر جدا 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 على الطيور. الحاجه دي خطر جدا على الطيور، الهواء اللي جاي ده، لان الهواء ده محدش عارف هو بيحمل ايه ولا جايب ايه معاه ولا الله اعلم. فاقعدي بقى كده جنب الطيور شويه وحاولي تتاكدي ان هم كلوا خلاص وشبعوا وكلوا من التحصينات والحاجات اللي انت حطاها. وزي ما بقول لكم اللي مقدرتها برضو تجيب تحصينات من الصيدليه. انت هتقولي للبيطري عايزه احصن الطيور بتاعتي، بس انا من فضل ربنا انا بعمل التحصينات دي على طول 3 مرات في الاسبوع. ما بيجيش لطيور ان شاء الله اي حاجه خالص، ولا طيور بتمرض ولا طيور بيجرى لها اي حاجه، الحمد لله والفضل لله. لان البصل والثوم يا جماعه ده والله العظيم فيه فوائد مهما تجيبي علاجات، مهما تعملي اكيد يعني اكيد العلاجات والحاجات اللي هم بيعملوها دي برضو مستخلصينها من الحاجات دي، لان الحاجات دي مضادات حيويه جامده جامده جامده. وبسم الله ما شاء الله بتدي للطيور بتاعتك طاقه على انها تقدر يعني بتفتح نفسها على الاكل وبتحوش منها الامراض. والله لو كان عندك بط والله العظيم انا كنت بمر بالطيور بتاعتي كانت بتتعب تكسح ما كنت بجيب لها اي علاج، ما كنت بحط لها اللي هو البصل والثوم والخل والليمون والحاجات دي كلها باستمرار على قد ما اقدر اعمل. لو كلوا 10 مرات في اليوم بعمل لهم على قد ما تقدري تاكليهم انت بتحميهم. بس يا جماعه وهو ده كان الفيديو بتاعي النهارده، وربنا يكرمكم يا رب. بس والله انا حبيت ابدا تحصينات من النهارده
طبعا النهارده الحد وانا حبيت ابدا التحصينات من النهارده، فقلت والله ابداها معاكم بقى، مش هبداها لوحدي عشان خاطر الناس اللي هي متابعه معايا والناس اللي هي ماشيه معايا على طول، والناس اللي بتسالني عن التحصينات نحط ايه نعمل ايه. هي التحصينات يا جماعه هي دي. الاسهال هو ده، كل حاجه اي حاجه تجرى لطيورك هو البصل بقشره، والثوم بقشره، والخل والليمون، بس انا والله ما كانش موجود عندي الخل النهارده، والخل والليمون، وطبعا الشيح والنعناع اللي انا غليته معايا كده اهو لسه في الحله اهو بيشربوا منه برضه. آه الحاجات دي هتحطها لهم بقى، انسى بقى اي علاجات واي مضادات حيويه، لان المضادات الحيويه والله يعني بتضعف الطيور وبتخلي الطيور ملهاش نفس اصلا للاكل. فاحنا نعمل الحاجات دي افضل واحسن، ومفيش تكلفه، يعني برضو الواحده هتسد على العلف ولا هتسد على على ايه ولا ايه. فنعمل بقى الحاجات بتاعتنا الطبيعيه من البيت، اي حاجه طبيعيه من البيت اتاكدي ان هي الحاجات هي اللي هتفيد، الحاجات دي هي اللي هتفيد. بس واي سؤال ان شاء الله انا مستنيه الكومنتات بتاعكم الجميله قوي قوي قوي. وما تنساش بقى اللايك يا جماعه، والله انا بزعل جدا جدا ساعه ما القاش لايكات كتير على الفيديو، يعني معنى كده ان الفيديو بتاعي مش عاجبكم وانتم ما بتعملوش لايك. فانا عاوزه منكم اللايك بس عشان خاطر الفيديو يترفع، لان اللايك اهم شيء في الفيديو. وما تنساش بقى الاشتراك في قناتي الجديده، وما تنساش اللي ما اشتركش في القناه دي برضو يشترك. وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات تانية، ومستنيه تعليقاتكم واي حاجه انتوا عاوزينها انا اصورها لكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.